Bonjour les économistes, les chercheurs, les étudiants, j'espère que vous allez bien, vous portez bien. Aïd Moubarak Saïd, même si j'ai un peu tard, mais pas grave. Mouhim, aujourd'hui, on traite de la partie, je pense, qui se situe très importante يعني في le parcours d'un étudiant ou un chercheur. Là, l'étudiant, tu connais يعني en face. L'étudiant تيكون chargé de réaliser un projet يعني un PFE, une mémoire, une synthèse d'ouvrage, etc. Donc هنايا l'étudiant كيلقى واحد le problème مع l'encadrant ديالو c'est que il doit pas copier-coller des sites, des ouvrages, etc. Le prof تيكون عنده واحد logiciel, un programme باش كيعرف comme quoi le pourcentage اللي خدا داك l'étudiant اللي copier-coller لانه le but من هاد le PFE c'est que يعني اصلا نحن دو بريفيرونس ما خصناش ناخذوا هذاك لو بي اف او كوم اون شارج، بالعكس خصنا ناخذوه كوم اون اوبورتونيتي اننا غادي نستافدوا منه. دونك هنا دو بريفيرونس الواحد ما يبقاش اديسيوني كوبي كولي يجمع داكشي. دونك هنا كاينه واحد لا ميثود اللي كتكون يعني كي سي سيتي تري فاسيل بارابور ا دوطخ ميثود. هاد لا ميثود هادي غادي نديروها كدار في يعني هنا في لا كولون ديال لي ريفيرونس. كيفاش كنخدموا بهاد لا ميثود هادي؟ كنجيو الريفيرونس ديالنا ابري كنجيو كنديرو جيري لي سورس. يعني جيري لي سورس كيعطيونا هاد لو طابلو هذا. ابري كنمشيو للنوفو، ملي كيعطينا نوفو كيعطينا بزاف ديال لي شوا. سينون بالنسبه لنا لو تيب دو سورس باغ اكزومبل نخليو اوفراج نديرو لوتور باغ اكزومبل، غادي نخليو لوتور مثلا على حساب داكشي اللي خدامين عليه باغ اكزومبل كيف ما كان. يعني حنا كنديرو باغ اكزومبل دابا غير واحد يعني ان ايشونتيون سي با مثلا فينونس. حنا خدامين غادي نديرو باغ اكزومبل فينونس، غادي نديرو مثلا لاني مثلا 2012. سينون قلنا لا فيل بالنسبه لاني قلنا كنديرو 2012. بالنسبه لا فيل غادي نديرو بالنسبه لا فيل غادي نديرو كازابلانكا باغ اكزومبل كازابلانكا. سينو غادي ندوزو ليديسيون على حساب ديك لا ميزون ديديسيون ديال الكتاب ولا شي حاجه. المهم غادي ناخدو ان اكزومبل باغ اكزومبل. سينو كنديرو ابري كنوركو على اوكي. سينو هنا كيزيدنا ها هو واحد لا ليست برينسيبال ديال لي سورس ديالنا، يعني كيعطيوهم لينا. سي بون كنديرو باغ اكزومبل هنا فيرمي. مثلا غادي ناخدو هاد لو باراغراف هذا، بغينا باغ اكزومبل حنا كوبيناه، ولا غادي نجيو باغ اكزومبل هاد لو باراغراف هذا كوبيناه مثلا من لوفراج ولا ان سيت ولا ايتترا. المهم حنا كنجيو هنا غادي نخليو يعني الكورسور ديالنا هنايا، غادي نمشيو توجور في لا ريفيرونس، غادي نديرو انسيري اون سيتاسيون. انسيري سيتاسيون الا جينا نشوفو هنا غادي يعطيونا هذيك لا سيتاسيون اولا لا سورس اللي زدنا هنايا، غادي نكتبوها هو غادي يعطيوها لينا هنايا. المهم ايسي نقدروا جو بونس فوز افي لو شو انكم ديروا يعني كوم سا تزيدوها يعني نديروها اون ايطاليك سي با غاف. سي كوم سا هاد لا ميثود حتى هي مزيانه. اي باغ لا سويت يعني دو بريفيرونس ملي تساليو لو بي اف او ديالكم في اون ديرنيير باج غادي تزيدوها، غادي ديروا فيها لي ريفيرونس. هنا باغ اكزومبل المهم غادي نديرو هنا لي ريفيرونس. كيفاش غادي نديرو؟ غادي ندير توجور يعني في ريفيرونس غادي نديرو بيبليوغرافي. هنا بيبليوغرافي هاهي ريفيرونس، غادي نكتبو لي ريفيرونس ديالنا هما. الا لاحظتو هنايا هذيك لا ريفيرونس اللي زدنا هنايا هي اللي كندخلوها. دونك هنا كيكونوا يعني بيان سور ان اوفراج ولا ان بي اف او غادي نديرو يعني بزاف ديال لي ريسورس اللي كنا حنا خدينا منهم، يعني دي سيت دي زوفراج ايتترا. دونك راه كلهم غادي يطلعوا لينا هنايا. اي باغ لا سويت كنزيدوهم يعني في لا ديرنيير باج كوم سا لو بروف كيعند الريفيرونس يعني بلا ما يحتاج هو يعني يدير هذاك لو طرافاي ولا طيح مع لو بروف ولا لونكادرون ديالك في دي سيتوياسيون. كاينه هاد لا ميثود. اون اوتر ميثود اللي غادي نشوفوها هي ديال واحد لو لوجيسيال سميتو اند نوت. هاد اند نوت واحد لو لوجيسيال حتى هو يعني كيعاوننا بالنسبه لهاد هاد لو بروبليم ديال البلاجيات اللي كيطيحوا فيه دي زيتيديون دي شيرشور ايتترا. هاد لوجيسيال هذا يعني سي غراتوي، vous le téléchargez après كيعطيك les instructions اللي غادي تتبعهم comme ça les conseils etc. وكاينه واحد l'application اخرى اللي سميتها زوتيرو. sinon هاد l'application vous pouvez la trouver
en version téléphone Android, iOS. Vous pouvez la télécharger sur votre téléphone Play Store. Vous pouvez par exemple envoyer le projet ديالكم le téléphone et vous pouvez le modifier. ملي غادي تلوح التليفون ديالك غادي تكون télécharger par exemple l'application Zotero. Tu peux modifier وتزيد داكشي اللي بغيتي. تقدر هاد لو طرافاي تقدر ديرو من لو تليفون ديالك، تقدر ديرو من البيسي الا كنتي باغ اكزومبل خدام بالوورد كيف ما قلنا. دونك عندك بليزيور شوا. سينون هاد لي 3 ميثود ديال اند نوت زوتيرو والوورد اللي قلناها سو سون لا بارتي اللي كنا بغينا نهضروا عليها في هاد لا فيديو. جيسبر تكونوا استفدتوا مزيان ان شاء الله. اي واحد عنده دي كيسيون يخليهم لي في لي كومونتير. Et n'oubliez pas de liker la vidéo, de partager avec vos amis اللي غادي يكونوا محتاجين لهاد لي زانفورماسيون هادو. Et n'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube. غادي يكونوا ان شاء الله des vidéos de présentation, comment établir ou réaliser une présentation professionnelle sur PowerPoint. غادي نعطيكم par la suite des sites professionnels, des présentations, des logos, des CV professionnels, des flyers, etc. اللي غادي لي personnellement كنخدم بهم انايا في les études ديالي في le programme des professionnels, etc. Donc n'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner. Inch'Allah, on se retrouve pour des prochaines vidéos. Merci beaucoup et bon courage.